السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة أخرى من حلقات دورة التصميم على الهاتف على موقع كانفا. اليوم سوف نرى طريقة تصميم منشور خاص بالإنستغرام حول منتج حقائب النساء لمتجر معين. لذلك ندخل إلى الموقع هكذا. عند الدخول إليه يكون باللغة العربية. قد استفدت من طريقة تحويل اللغة العربية في الحلقة الأولى. نضغط على هذا البطون لكي نذهب إلى تخصيص الحجم. آنذاك سوف كما تعلمون منشور الانستغرام في العرض يكون 1080 وفي الطول كذلك 1080. هو عبارة عن مربع متساوي الأضلاع 1080. ثم نضغط على ابتكار التصميم. ننزل هذا الخط ولكي يظهر معنا المنشور بهذه الطريقة. الآن المنشور هو فارغ واللون الخلفية أبيض. ممكن أن نضيف أي لون، لكن لون الخلفية ولون العناصر التي سوف ندرجها هنا في هذا المنشور سوف يكون له علاقة مع لون المنتج الذي نسوق له. يعني كل شخص لديه متجر أو كل أخت لديها مثلا منتج معين تسوق له، أو شخص كيفما كان نوعه مثلا تاجر أو مسوق إلكتروني أو مسوق دروب شيبين يروج لمنتج معين، فذلك المنتج الذي سوف يضعه في هذا المنشور سوف يلون به من خلال ألوان المكونة للصورة، هو الذي سوف يلعب به هنا في التصميم من خلال إضافة أي عنصر لتصميم يعني إضافة رونق على هذا المنشور. سوف يكون ألوان تلك العناصر مستخرجة من ألوان المكونة للصورة. لهذا سوف نتبع الطريقة حتى نرى كيف سيظهر هذا المنشور متناسق مع ألوان الصورة التي سوف ندرجها هنا. عبارة عن دائرة أو فريم، إطار دائري ندرج فيه الصورة، وآنذاك من خلال ألوان الصورة سوف نضيف يعني عناصر بألوان تشابه ألوان الصورة. نبدأ على بركة الله. نذهب إلى إضافة أو زائد، ثم نذهب إلى قسم العناصر وننزل أسفل حتى يظهر معنا هذا الإطار الدائري فريم، سيركل فريم. نضيفها هنا في الوسط. ثم نذهب نفرض مثلا نصمم منتج خاص بحقائب نسائية. سوف نكتب في عناصر باك فور وومن ومين، ثم نضغط على انتر ونذهب إلى قسم تطبيق الفلاتر ونختار المجاني منه. ثم نذهب إلى قسم الصور ونبحث عن حقائب، حقيبة كما كان نوعها هنا كحلقة. قد تكون هذه مثلا، أو هذه مثلا تكون هذه منصورين. ثم نسحبها ونجرها داخل الإطار. الآن تقريبا لدينا الألوان التي سوف نشتغل عليها هي تقريبا البينك الوردي والأصفر الفاتح. الآن سوف نذهب إلى الخلفية. عند إضافة الصورة فألوان هذه الصورة تندرج يعني أوتوماتيكيا في باليت الألوان في هذا الباليت هذا. إذا سوف نذهب نعلم على الخلفية ونختار اللون. عند اختيار اللون سوف ننزل أسفل حتى نرى ألوان الصورة ظاهرة هنا. ألوان الصورة كما تلاحظون هذه الصورة يعني الموقع يقسم ألوانها عبر أيقونات، كل لون مكون للصورة يدرجه لوحده بالكود الخاص به. ها هو الكود الخاص بهذا اللون، كذلك هذا الكود الخاص بهذا اللون إلى آخره. إذا 4 ألوان على ما يبدو. إذا سوف نعلم نحن على هذا اللون مثلا هكذا. ثم لكي نعطي لهذا الإطار أو هذا الفريم الدائري رونقا سوف نضيف في قسم العناصر. نذهب إلى زائد ونذهب إلى قسم العناصر ونختار هذه الدائرة من قسم الخطوط والأشكال. هذه الدائرة نعلم عليها ثم حاول تصغيرها هكذا حتى تتناسب مع إطار هكذا. نكبره قليلا هكذا، نكبره قليلا. ثم ندرج لون من ألوان الصورة يكون غامقا، مثلا هذا اللون من ألوان الصورة كما تلاحظون. ثم نذهب إلى
نذهب إلى الوضع، ها هو الوضع، ثم نضغط على الوضع، نختار إلى الخلف. كما تلاحظون بدأ كسيركل أو كإطار حول الصورة. سوف نحن نسحبه قليلا إلى اليمين بهذه الطريقة، نسحب الصورة أو الإطار التي به الصورة إلى اليسار حتى يبدو كالهلال من اليمين. بهذه الطريقة يبدو أجمل. الآن سوف نبدأ في إضافة العناصر قبل أن نضيف تكست. العناصر، طبقة العناصر هي الأولى وفوقها طبقة تكست أو العناوين. نذهب إلى قسم الزائد ونختار في قسم العناصر، نكتبها هنا أورجانيك شيب، نختار منها المجاني. دائما نشتغل فقط بالنسخة المجانية حتى يستفيد المصممين الذين لا يتوفرون على روابط كانفا أو كانفا برو. إذا ننزل أسفل ونختار، ممكن أن نختار هذا ونضيفه هنا، نديرو قليلا، نضيفوها هنا لإدراج مثلا لوغو خاص بالمتجر هنا. ثم نذهب مرة أخرى نبحث عن شكل آخر عند اختيار. كما تلاحظون عند اختيار أي عنصر فهو يعطيك يعني توصيات سحرية تعرض الكل لكي نستعرض جميع العناصر الموجودة الخاصة أو المشابهة لهذا الشكل الذي اخترناه. نحن لا نريد أشكال أخرى تكون انسيابية، أو ممكن يكون هذا مثلا كذلك، لكن كما تلاحظون فهو لا يتوفر، يعطينا فرصة لكي نستبدل اللون، هذا لا يعطينا فرصة لكي نستبدل اللون. إذا هذا سوف يتم حذفه. لماذا؟ لأننا إذا اشتغلنا بهذا العنصر وأردنا أن نضيف ألوان الصورة لا يعطينا فرصة هنا لإضافة اللون. أما إذا اخترنا هذا العنصر فكما تلاحظون مباشرة بعد الضغط عليه لاحظنا بأنه فرصة اختيار أو تبديل اللون بدت معنا. إذا سوف نزيل، أو إذا كان هذا العنصر قريبا من هذه الألوان فلا ضير أن نتركه. نحن سوف نزيل هذا حذف، ثم نبحث عن عناصر أخرى مثلا وليكن هذا فيه تغيير للون، ثم نديره قليلا حتى يتناسب مع الدائرة، وممكن أن ندرجه ها هنا ونغير لونه إلى ألوان الصورة، لون من ألوان الصورة، وليكن مثلا هذا اللون أو هذا اللون أو هذا اللون. الآن ممكن أن ننسخ منه نسخة بالضغط على تكرار، التعليم عليه والضغط على التكرار، ثم نذهب إلى انعكاس ها هنا، ونعكسه إلى أفقين إلى الجهة الأخرى. ممكن إدارته بهذه الطريقة كذا. نستخرج هذا نكبره قليلا ثم ننزله. الآن سوف نعطي اللون يشبه هذا اللون لكي يكون هناك تناسق بينهما. هذا اللون يبدو جميل. ثم ننسخ ونلصق هذا اللون ونغمق قليلا في عنصر آخر بني داكن بهذه الطريقة. وهذا ممكن كذلك أن نفتحه قليلا. ممكن أن ندير بعض الشيء هذا الشكل ها هنا، أو نصغره ونديره هكذا. الآن سوف ندرجه ها هنا، يعني العنوان، اسم المتجر، وهنا قبل إدراج ننتهي من الأشكال سوف نضيف ها هنا بالضغط على إضافة عنصر. نختار في العناصر ونكتب مثلا تانيكو كاتشز شاد نباتية، ونختار مثلا هذه، ثم نديرها هكذا ونكبرها قليلا وندرجها هنا، ثم نذهب إلى الوضع وندرجها إلى الوراء إلى الخلف هكذا.
الآن تقريبا انتهينا من جميع إضافة العناصر. سوف نضيفها هنا دائرة لندرج فيها اللوغو. إذا كان لدينا لوغو سوف ندرجها هنا. تقريبا اللوغو سوف يكون بنفس ألوان الصورة أو المنتج الذي نشتغل عليه. إن لم يكن فلا ندرجها هنا دائرة أو فريم دائري، سواء دائرة شيب كالتي باللون الغامق هنا أسفل، أو إطار فريم دائري، وإذا كان اللوغو عبارة عن صورة وندرجه وندخل فيه الصورة هكذا. سوف نختار في قسم الأشكال والصور هذه الدائرة، ثم نصغرها هكذا وندرجها في اللون الغامق للصورة، هذا اللون مثلا، ونكتب إدراج تكست. الآن سوف نضيف العناوين هكذا، تكست، نرجع عنوان، إضافة عنوان، ثم نكبره ونكتب مثلا ميجا مول. اختار خط آخر في الفونت اسمه XM يرموك، XM يرموك، ثم نصغره هكذا، نسحبه ها هنا. إذا هذا متجر. سوف نختار إضافة تكست آخر، ثم إضافة عنوان فرعي، ونكتب مثلا الرباط، متجر كبير معروف بمدينة الرباط، ثم لنعلم على مدينة الرباط. هنا نذهب إلى حجم الخط، ثم نزيد من حجمه هكذا، نصغر الإطار ونضيف مثلا نضيفها في الأسفل اللي معنا ميجا مول، ثم ننسخ من هذا الرباط، ننسخ منه نسخة أخرى تكرار، ونكتب فيه متجر ها هنا. متجر ميجا مول الرباط. الآن سوف ندرج هنا حرف الإم يدل على كلوغو كي يظهر المظهر معنا جميل. نذهب إلى بلس، ثم اختار تكست، إضافة التكست نص، ثم نضغط على M كابيتال بنفس لون الخط، بنفس اللون مثلا هذا الوردي، باللون الوردي، ثم يمكن أن نختارها هنا في خط فونت. اختاروا مثلا مونسيرات، اسم فونت مع الخط اسمه مونسيرات أو كلاسيك، مونسيرات كلاسيك هذا، ثم نصغره قليلا. سأخذ حيز الوسط، سوف يكون مثلا هذا دال على ميجا مول، أول حرف في اسم الميجا مول، ثم نديرو مثلا هذا نديره قليلا إلى اليسار. وهنا ممكن ندرج يعني جملة أخرى ونكتب مثلا استمتع بصفقات رائعة وخصومات كبيرة، ثم ندرجها هنا حتى تأخذ يعني بوتوم أو أسفل هذا المنتج. لكي نزيل هذا التباعد بين السطرين فما علينا إلا الذهاب نعلم على هذا ونذهب هنا لكي نبحث عن التباعد، هذا التباعد. كما تلاحظون المسافة بين الحروف والمسافة بين السطور سوف ننقصها هكذا إلى اليسار، ستبدو جميلة بهذه الطريقة. ثم ممكن أن نصغرها وندرجها في الوسط هكذا. أنا فقط يعني أقدم لكم الفكرة، وأنتم ما عليكم إلا استغلال هذه الكلمات الدلالية التي اشتغلنا بها وكلمة المفتاحية التي اشتغلنا بها العناصر لكي تستخرجوا يعني عدة أفكار لمنتجاتكم. كما تلاحظون تقريبا هذا اللون ممكن أن ندرجه مثلا إلى لون البينك. نحن فقط استعملنا اللون يعني الحقيبة الكبرى في الخلفية كلون رئيسي مكون من ألوان الصورة. ممكن
أن نغمقه بهذه الطريقة حتى يبدو متناسقا مع الصورة. ممكن كذلك نبدل هذا إلى نفس اللون تقريبا فاتح. قبل أن ننهي الحلقة نرى في قسم التحميلات تنزيل، ننزل على شكل PNG. إذا كان للإنستغرام فنبدل من صيغة PNG إلى JPEG حتى يقبله الإنستغرام. وفي المقاس لكي يظهر بجودة جيدة نختار دائما 2 ثم نضغط على تنزيل. هو جاري يعني التحميل، ثم نفتحه لكي نرى كيف يبدو معنا. سوف يبدو بهذه الجمالية. إذا بهذه الطريقة نكون قد أنهينا تقريبا هذه الحصة. أرجو أن تكونوا استفدتم من هذه الحلقة ومن شرحها. على أمل اللقاء بكم في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، الضغط على زر لايك وزر الجرس لكي يصلكم جديد. ولا تنسوا تعليقا محفزا لكي تحفزونا بدعمكم بالمزيد. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.